مشاهدينا بعد شوي رح يكون معنا سحب لمسابقة وين وين وجائزة ذهب بقيمة 1,000,000 ليرة، فخليكم معنا. عداد الوقت عم يمشي، تحداه لتربح الكاش مع وين وين. تحدى الوقت واربح الكاش مع وين وين. الجوائز فورية، بثواني قليلة بتربح 100,000 ليرة سورية فورا. كل ما لعبت أكثر وجمعت نقاط أكثر في 1,000,000 ناطرة رابح كل شهر، والجائزة الكبرى 3 مليون. بعت هلأ كلمة كاش على الرقم 1050 من أي خط سيرياتيل. لا تضيع الفرصة، وين وين يعني كاش. بثواني قليلة ارباح 100,000 ليرة سورية فورا وبدون سحب. أرسل كلمة كاش ل 1050 من أي خط سيرياتيل واربح يوميا مع وين وين. يا صباح الربح والذهب والملايين، جوائز فورية بانتظاركم بأي وقت بتختاروه، لتضيعوا الفرصة من إيدكم. خطوة واحدة بين 100,000 ليرة سورية وبينكم وبتصير معكم وبجيبتكم. كل اللي عليكم تبعتوا message بتتضمن كلمة كاش على الرقم 1050 من أي خط سيرياتيل وتجاوبوا على الأسئلة 10 لتكونوا من الرابحين بمسابقة وين وين. طبعا بمسابقة وين وين ربح 100,000 ليرة لمرة واحدة ما بيعني نهاية المسابقة، لأنه بتقدروا تعيدوا التجربة مرة واثنين و100، يعني قدامكم عدد لا متناهي من فرص الربح الفوري والمباشر بمسابقة وين وين. وبكل شهر رح يكون في سحب لجائزة كبرى. الشهر الماضي كان في جائزة ذهب بقيمة 3 مليون، صح. وكانت من نصيب ثابت رفعت خير بيك. واليوم رح نعمل سحب جديد لجائزة ثانية كمان قيمتها ذهب بمقدار 1,000,000 ليرة. رح نبدأ أكيد سحب جديد بمسابقة وين وين من بعد هالفاصل. فإذا لكل شخص أرسل كلمة كاش على الرقم 1050 من أي خط سيرياتيل رح يدخل اسمه بالسحب معنا مباشرة بمسابقة وين وين. خلونا نبلش نشوف العداد على الشاشة ونبلش السحب ونشوف مين صاحب الحظ السعيد لليوم من بعد ما نقول start. رقم مين يا ترى حيطلع؟ شوف هذا هو صاحب الحظ السعيد معنا لليوم يلي صبحنا ب1,000,000 ليرة سورية. 0937 762 812، 0937 762 812. ألف مبروك لحضرتك أو لحضرتك، 1,000,000 ليرة سورية مقدمة من سيرياتيل. ربحت معنا ذهب بقيمة 1,000,000 ليرة سورية. هلأ زملائنا بالكنترول أكيد رح يتواصلوا مع هذا الرقم، إن شاء الله يا رب ما يكونوا رفقاته سبقوه وبلشوا يدقوا له ويباركوا له قبلنا. لبين ما يصير الاتصال جاهز رح نرجع نذكركم بتقدروا تربحوا بمسابقة وين وين 100,000 ليرة سورية فوريا من خلال إرسال كلمة كاش على الرقم 1050، عم تشوفوها أسفل الشاشة بشروحات مفصلة طبعا من أي رقم سيرياتيل، وتجاوبوا على 10 أسئلة وبتقدروا تكرروا التجربة بعدد لا متناهي من المرات. وبكل شهر مثل اليوم مثلا رح يكون معنا جائزة كبرى إما ب1,000,000 أو 3 مليون. okay، نحن الاتصال صار جاهز معنا. okay، الاتصال جاهز معنا. صباح الخير، مرحبا. هلا، يا أهلا فيك. عرفنا بحضرتك واسمك الثلاثي. علي ضحي عباس. علي؟ ضحي عباس. okay، معك ورد وآية من قناة سما الفضائية، ونحن حبينا نصبح عليك ونقول لك ألف مبروك لأنك ربحت معنا ذهب بقيمة 1,000,000 ليرة سورية. ألف مبروك. الله يبارك بعمرك وشكرا لك. أهلا وسهلا فيك. هلا أنت أي حدا بيقول لك اسمك الثلاثي بتقول له اسمك الثلاثي على التليفون، صح؟ نعم. عم اقول لك اي حدا بيقول لك اسمك الثلاثي بتقول له اسمك الثلاثي ولا عم تتابعنا؟ من وين عم تتابعنا حضرتك؟ من اي محافظة؟ من ريف حمص الغربي. اهلا وسهلا فيك وبكل اهالينا بحمص وبريف حمص. طيب رجع عدلنا اسمك الثلاثي لحتى تقدر شركة سيرياتيل تتواصل معك وايضا تسلمك الجائزة. شو الاسم الثلاثي؟ علي ضاحي عباس. علي ضاحي عباس. okay يا علي، اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك. يعني انت كنت باعت كلمة كاش على الرقم 1050، كرمال هيك نحن اليوم عم نبارك لك. رح ترجع تعيد المحاولة لاحقا؟ إن شاء الله. إن شاء الله يا رب، كل التوفيق لك وألف مبروك الذهب بقيمة مليون ليرة سورية، وإن شاء الله يا رب يكونوا اجوا بوقتهم، أكيد اجوا بوقتهم. اي والله اجوا بوقتهم يا استاذ، بس منين بدنا نحن نتواصل، سيرياتيل اكيد رح تتواصل معك وهن بخبروك بكل هي التفاصيل، نحن بس علينا هلا نقول لك ألف مبروك، وإن شاء الله يا رب يعني هيك تضل الربح والحظ السعيد على طول مرافقك يا علي. امين يا رب، وإن شاء الله يا رب بتصرفهم بالهنا. بدنا نرجع نذكر بطريقة الاشتراك على الرقم 1050، بنبعت كلمة كاش، بندخل على سحب فوري بقيمة 100,000 ليرة سورية، وهذا السحب الفوري ممكن يتحول لسحب جائزة كبرى تماماً. بختام كل شهر أو ببداية كل شهر. طبعا شهريا عم يكون معنا 3 مليون ليرة سورية أو حتى مليون ليرة سورية. بدنا نقول ألف مبروك للرابح، لا تروحوا لبعيد.